السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي واحترامي اخوان. اليوم جبنا لكم واحد بيت النعاس، وانتم دائما تتعطيوني الرأي ديالكم وتنقول لكم شكرا لكم. كما قلنا لكم دائما الاخوان، هاد بيت النعاس مخدوم بالعمارة ومخدوم بالذهبي بالمارو ديالو، وتنتمنى اللي شاف الفيديو ديالنا مرحبا والف مرحبا. كما تتلاحظوا معنا غنشرحوا لكم جميع الانواع ديال باش مخدوم، وشحال فيه ديال العرض، شحال فيه ديال الطول، الميسيتات. هاد بيت النعاس هذا كامل بالماريو ديالو بالميسيتات ديالو، هادو المجيرات الاخوان كما تتلاحظوا. كما قلنا لكم بيت نعاس كامل مكمول بال coiffeuse المراية بالماريو، وتنتمنى لكم جميعا الصحة والسلامة والله يوفق الجميع. وكما تتلاحظوا معنا نصليو على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم الإخوان عندنا هاد الماريو كما تتلاحظوا، عندنا هاد ال coiffeuse، عندنا الكاما. إن شاء الله غنشرح لكم باش مخدوم، كيفاش مخدوم، يعني الطريقة. كما تتلاحظوا هاد بيت النعاس كامل مخدوم بالعمارة، والعمارة كما تتلاحظوا الإخوان واخا تتشد شوية د الوقت وزايدة شوية في الثمن، ولكن الصح كاين الصح. كما تتعرفوا هذا واحد النوع ديال، حنا تنقولوا له هنا في الشمال contreplaqué. هذا contreplaqué ديال من العود نيت، كما تتعرفوا تنعمروه، هو اللي تنخدموا به الطريقة ديال بيت النعاس. وكما تتلاحظوا من ناحية ال finition كاينه ال finition من ناحية ديال لا في الكاما لا في الميسيتات. كما تتلاحظوا معنا كما قلنا لكم الطول ديال هاد الكاما فيها 2 مترو ديال الطول، والعرض ديالها فيها 1.60 متر، يعني الحجم كبير مزيان، حيت الكاما تيبداو من 1.40 متر حتى 2 مترو مربعة. هادي فيها 1.60 متر على 2 مترو. والماريو كما تتلاحظوا معنا هاد الماريو، هاد خزان ديال الملابس، حتى هو تيكون الطول ديالو بين 2 مترو 2 مترو 10، العرض ديالو بحال هكا تاني بين 2 و20. المهم على حسب تنمشيو على حسب العبار ديال البيت، على حسب ديال البيت. كما تتلاحظوا هذه الميسيتا الاخوان بالمراية ديالها، عندها المجير، عندها جوج البيبات لتحت. ودائما تنشكركم جميعا الاخوان داخل المغرب خارج المغرب، تنقول لكم شكرا على التعاليق ديالكم وعلى تشجعونا وتتحفزونا. تنقول لكم دائما شكرا اخواتنا داخل المغرب خارج المغرب، دائما حنا خوت مع بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا ونتعاونوا مع بعضياتنا ونديروا اليد في اليد. وتحية لكم جميعا، واللي مريض الله يشافيه، واللي ما عندوش الله يوفقه يا رب العالمين ويسر له الامور ديالو. كما تتلاحظوا معنا الاخوان هاد الطريقة ديال هاد الخدمة اللي تنديروا لهاد النوع ديال هاد الكامات، يعني هاد العمارة هادي واحد الفكرة تنزيدوها. هادو ما عمرهم لا في دابا بحال في المثال في الصيف ولا تتكون الحرارة تيبقاو دائما مزيانين. هادي درنا للاخوان المطربه ديالها، وهاد المطربه دائما تيشريها ال client كما تتلاحظوا. كما تتلاحظوا العبار تنجيبوا هذاك الشيء بالعبار ديالو محسوب كما تتلاحظوا، تيجي هداك الشيء ممتاز. هذه غير فكرة تاني عجبني مع جاب المطربه مول الدار في المثل، ال client جاب المطربه حطينا ونعطيكم فكرة وتشوفوا الطريقة كيفاش جات. وهذه الطريقة ديالنا الاخوان ديال الخدمة ديال النوع ديال العمارة، تنسميوها حنا العمارة، يعني بحال اللي تقول في المثل اللاطي، وتنخدموا هادشي مطبوع. هادشي هذا نقش ماشي زواقات محطوطين ولا هذا الشيء راه عندنا في هاد بيت النعاس منقوش كما تتلاحظوا، وتيجي شي حاجة ممتازة. واي واحد الاخوان بغى شي حاجة او شي فكرة او شي استشاره مرحبا والف مرحبا. حنا ما درنا هاد القناة، والقناة راه ديالكم ومرحبا بكم، ودائما عندنا الهاتف ديالنا في الوصف، ومرحبا والف مرحبا. اي واحد بغى شي طريقه مرحبا والف مرحبا. كما تتلاحظوا هذا هو الماريو الاخوان، الاتساع ديالو كما قلنا لكم تيبدا من 65 العرض ديالو ديال الجنب حتى 60 سنتيم. هذه بلاصة التعلاق كما تتعرفوا، هنا بلاصة الحويجات، المسائل ديال الملابس في تيكونوا مستفين، عندها 4 ديال الطباقي. هنا تنديروا واحد الطبقة الفوق. على حساب حتى هي ديال الملابس. لتحت تيكون التعلاق، دابا نتوما راه كلشي عارفين. وهاد الجهة هادي حتى هي 4، والتساع كما قلنا لكم تيبدا من 65 60 سنتيم، وتجي شي حاجة ممتازة ما شاء الله. وتندعو لمواليهم دائما بالصحة والسلامة، والله يوفق الجميع يا رب العالمين. وتنقول لكم جميع إخواتي داخل المغرب خارج المغرب، شكرا لكم وتحية لكم. وتتبقى الفكرة ديالكم انتم الإخوان كما قلنا لكم، انتم اللي تتشجعونا وتتحفزونا وتتخليونا نزيدو ننشروا هادشي هنا في اليوتيوب. وتنقولوا لكم مرحبا بكم. وهذه غير فكرة الإخوان تنشاركوها مع الإخوان، كل واحد تيدي فكرة. كما قلنا لكم راه عندنا بزاف ديال الأنواع ديال هادشي ديال هاد بيت النعاس، عندنا بزاف، عندنا ال simple، عندنا بالسكات، عندنا بجميع الأنواع. وأي واحد بغى شي فكرة مرحبا وألف مرحبا. كما قلنا لكم حنا على الإشارة، حنا هذه الخدمة ديالنا، وهذه الحمد لله. يعني كما تتعرفوا ما دخلنا لهاد ال domaine وهاد هذا إلا نتعاونوا مع بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا ونزيدوا الفكرة مع بعضياتنا. هادشي اللي كان الإخوان. هذه كما قلنا لكم هذه راه نتوما عارفين، يعني الكوافوزة عندها جوج البيبان، المجر الفوق، كاين اللي تيبغيها بالمجوره كاملة تنعدلوها له بالمجوره. حنا دائما شنو عندنا الموديلات وتنوريو لل client، اي واحد بغى شي موديل يعني اللي علينا حنا الا تنوجدوا له الموديل ديالو، تنوصلوه للمحل ديالو، تنفرشوا له هذاك الشيء، وتندعيو له بالصحة والسلامة. والله تندعيو له دائما بالزيادة بلا نقصان، لينا وليهم وليكم الاخوان. واللي مريض الاخوان دعيو له بالشفاء العاجل يا رب العالمين. كما قلنا لكم دائما هذه غير الدنيا نتعاونوا فيها. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. كما تتلاحظوا معنا هذا الراس ديال الكاما، كما قلنا لكم فيه العرض ديالو 1.60 متر داخلية من برا لبرا، كاينه 1.70 متر. المسيتات هادو اللي تتلاحظوا معنا 50 مربعه، يعني هاد المسيتات تيمشيو كبارين، ما تنديروش هادوك المسيتات الصغار، يعني 50 carré. والطول ديالو كما قلنا لكم ديال المسيتات تتكون فيهم 65. والكوافوزه كما تتشوفوا الاخوان حتى هي تتكون على حسب العبار تتمشي. الكاما نفس المشكل، تتمشي واحد تتمشي ارضية. عندنا كل حاجة ملي تنعبرو تنجيبو كل حاجة بلاصتها. وتحية لكم جميعا الاخوان، وتنشكركم جميعا على التشجيعات ديالكم. واللي عجبوا الاخوان المحتوى ديالنا مرحبا والف مرحبا، يعني دخل يشجعنا ومرحبا والف مرحبا. وحنا كما قلنا لكم اي جديد عندنا الاخوان الا نشاركوا مع الاخوان ديالنا. وتنقول لكم شكرا لكم جميعا، وتحية لكم من طنجه حتى القويره، وتحية لجميع الدول العربية اسم. الله يوفق الجميع يا رب العالمين. وشكرا لكم جميعا اخواتي، وتنتمنى لكم الصحة والسلامة، والله يوفق الجميع يا رب العالمين. وشكرا على التشجيعات وعلى التعاليق ديالكم، وتنتمنى لكم جميعا الصحة والسلامة، والله يحفظنا ويحفظكم يا رب العالمين. وما بقى لي الإخوان إلا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونصلي على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. وشكرا لكم داخل المغرب خارج المغرب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.